الصادق قال سيدي ما عرفان حقه. يعني شنو عرفان حقه؟ الإمام الصادق جاوب قال العلم بأنه إمام معصوم مفترض الطاعة، هذا معنى العرفان. زين، اكو واحد بيكم شاك في إمامة الإمام الحسين؟ الحمد لله كلكم شيعة الإمام الحسين، ومحضر نفسك ليلة أول قبرك بعد عمر طويل يسألوك من إمامك؟ علي، بعد الحسن، وثم هذا المولى الحسين إمامي. العلم بأنه إمام مفترض الطاعة غريب شهيد. الإمام الصادق هنا يقول من أتى الحسين في يوم عرفة عارفا بحقه. يعني لا تتصور الإمام الحسين كان فد عالم مثل مرجع تقليد مثلا، كان فد واحد مجاهد من المجاهدين، لا،